عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله دي سلسله جديده اسمها سلسله ماركت ليكشر سيريز. في السلسله دي ان شاء الله هشارك التريدز اللي انا باخدها لايف على الماركت، ولكن الفورمات بتاعها هيكون في شكل ليكشر او هيكون في شكل محاضره، لان ده هيساعدني جدا في ان شكل المحاضره يكون منظم، يكون مرتب، ودايما الفيديو يبقى متوجه للنقطه اللي انا عايز اتكلم فيها بدون الدخول في اي تفاصيل تانية. طبعا محاضره النهارده هتكون بعنوان وات از نيكست، او ايه الخطوه الاكثر احتماليه اللي هتكون جايه بالنسبه لحركه السعر. طبعا النهارده هتكلم عن البرايس اكشن بتاع يوم 9/3/2026، وده بدوره هيخليني ادخل على السلايد الاولى. طيب النهارده الساعه 3:23 دقيقه بعت الصوره دي على جروب التليجرام، وقلت دي المستويات اللي انا مهتم بيها جدا في حركه السعر، من حيث الباي سايد اللي موجود هنا، من حيث الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، من حيث السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طيب اشمعنى المستويات دي او ليه المستويات دي بالتحديد؟ وده اللي احنا هنعرفه مع بعض في السلايدات اللي جايه. ولكن في السلايد اللي بعديها لو تاخد بالك على الناسداك على الفريم اليومي، في التحليل الاسبوعي بتاع امبارح كنت اتكلمت عن الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، وقلت لك وانس ان السعر حافظ على الاغلاقات تحت الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس ان القاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وده خلانا نشوف ان السعر اثناء الافتتاح، السعر افتتح عند البرايس ليفل اللي موجود هنا، السعر نزل اتريد للاسفل، خد القاع الاسبوعي اللي موجود هنا، والسعر ابتدى يصعد للاعلى. اذا من الافتتاح اللي قدامي هنا والاغلاق اللي عندي هنا، الديفرنس ما بين الاغلاق ده والافتتاح ده اسمه نيو ويك اوبننج جاب، وده بالتالي خلاني اعمل له جريدنج زي ما انت شايف في الشكل اللي انت شايفه قدامك ده. طبعا دي الاعدادات بتاعت الفيبوناتشي لو انت حبيت تاخدهم سكرين شوت، ولكن النقطه اللي الناس مش واخده بالها منها هي ان المستويات دي دايما بتكون مفيده بالنسبه لي على السمولر تايم فريم او على الفريمات الصغيره. على الفريمات الكبيره ملهاش اي فايده معايا غير ان انا اراقب سعر الافتتاح كان فين زي ما انت شايف هنا، سعر الاغلاق كان فين زي ما انت شايف هنا. ولكن هل اقدر استخدم النيو ويك اوبننج جاب او النيو داي اوبننج جاب على ال1 كاندل بيسس؟ اكيد لا، لان انا عندي هنا شمعه واحده بالشكل اللي انت شايفه ده. ولكن في حين ان انا نزلت على ال1 مينت تايم فريم زي ما انت شايف، اكيد هستفاد منها حاجات كتيره جدا. طيب ايه الحاجات اللي انا هستفاد منها؟ لو تاخد بالك عند المستوى ال 50% من النيو ويك اوبننج جاب عندي قمم موجوده بالشكل ده. القمم اللي موجوده هنا دي عباره عن باي سايد ليكويديتي، ولكن القمم اللي موجوده هنا هي عباره عن ماينور باي سايد ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. ليه؟ لان القمم اللي موجوده هنا في اوريدي قمم اعلى منها بالشكل ده، لذلك القمم اللي موجوده هنا ريلاتيف للقمم اللي موجوده هنا هي عباره عن ماينور باي سايد ليكويديتي. لذلك لو تاخد بالك من مكان تكوين القمم اللي موجوده هنا كان اسفل مستوى ال 50%، لذلك الباي سايد ليكويديتي اللي تم اختياره هنا ده ما كانش اختيار عشوائي. بالتبعيه لو السعر هيصعد للاعلى اثناء الافتتاح وياخد القمه اللي موجوده هنا، اكيد مش هيسيب لي القمه اللي موجوده هنا. ليه؟ لان القمه دي في الاساس لو انا دخلت على فريم زي فريم ال5 دقائق او ال15 دقيقه هلاقي ان القمه اللي موجوده هنا ريلاتيف للقمه اللي موجوده هنا عباره عن ريلاتيف ايكوال هاي، لذلك القمه اللي موجوده هنا هي عباره عن برايمري باي سايد ليكويديتي. اذا دلوقتي انت عرفت انا ليه حددت القمه اللي موجوده هنا، القمه اللي موجوده هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. طبعا لو تاخد بالك القيعان اللي موجوده هنا هي نفس القيعان المسجله عند المستوى 0.25 من النيو ويك اوبننج جاب، واللي بدوره خلاني اتعامل مع القيعان اللي موجوده هنا كانها سيل سايد ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. طبعا لو تاخد بالك بناء على التحيز الاسبوعي اللي انا نزلته امبارح هتفهم كويس ان انا التحيز بتاعي كان بيرش للناسداك، استهداف القيعان اللي موجوده في الاسفل. طبعا تقدر ترجع للتحليل الاسبوعي وتسمع الكلام ده بنفسك، لان الكلام ده اوريدي متقال اثناء اغلاق الاسواق وما كانتش الاسواق لسه اصلا افتتحت. وده بدوره خلاني احدد القمم اللي موجوده هنا، القمم اللي موجوده هنا، السيل سايد اللي موجود هنا. وخلي بالك بدايه من الكلام اللي هقوله دلوقتي، الكلام ده مهم جدا جدا جدا. في الاسواق الماليه اكبر كذبه اتعملت هي فكره انك تدخل الاسواق الماليه عشان تعمل فلوس. دي اكبر كذبه تم نشرها عن التداول. مفيش حاجه اسمها انا داخل الاسواق الماليه عشان اعمل فلوس. الفلوس في الاسواق الماليه دي بتكون باي برودكت او بتكون نتيجه. النتيجه دي هتكون جايه منين؟ النتيجه دي هتكون جايه من معرفتك لحركه الاسواق الماليه. الاسواق بتتحرك ازاي؟ امتى؟ ليه؟ دي عباره عن شفره او كود. لو انت حليت الثلاث اسئله دول انت فكيت اكبر لغز في الاسواق الماليه. لذلك الفلوس هي عباره عن ناتج للمعرفه، الفلوس هي عباره عن ناتج للخبره. طيب المعرفه اللي انا بتكلم عنها هتكون مختصه بايه؟
بكل بساطة المعرفة دي هتكون مختصة بحركة السوق، لازم تفهم حركة السوق دي بتحصل ازاي وليه السعر بيعمل الحركة دي. لو انت قدرت تعرف السوق هيتحرك من فين لفين، اذا بكل بساطة انت تقدر تعمل انجيج او مشاركة للحركة اللي هيعملها الماركت، وناتج المشاركة اللي انت هتعملها للماركت دي بالتبعية هيكون في نتيجة، الاوت كم او النتيجة هي دي هتكون المكسب، او هي دي هتكون الفلوس اللي انت بتحصل عليها من خلال فهمك للحركة. لذلك في اول سلايد انا وضحتها في الشرح، انا وضحت الباي سايد اللي موجود هنا، وضحت الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، وضحت السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. كل اللي انا كنت مستنيه هو حاجه واحده، ان انا اشوف السعر ياخد اي مستوى من المستويات اللي موجوده هنا. يعني لو السعر خد المستوى ده مع المستوى ده، افهم كويس ان السعر هينزل ياخد المستوى ده، والعكس صحيح، لو السعر كان نزل خد المستوى ده في الاول، اذا المستويات دي كانت هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، والسعر كان هيتحرك لها. وهي دي الفكره، ان من خلال العين المجرده لازم تبقى قادر، لازم تبقى عارف، لازم تبقى مدرك كويس الشرط هيتحرك فين، وناتج معرفتك دي هي فكره ان انت تعمل انجيج للماركت. بمعنى ادق، ان السعر اول ما لكود القمم اللي موجوده هنا اثناء افتتاح السوق الامريكي في الشمعه اللي موجوده هنا، السعر جري بحركه كلها فولاتيليتي، خد القمه اللي موجوده هنا، خد القمه اللي موجوده هنا. لذلك اول سؤال انا سالته لنفسي، وات از نيكست، ايه الخطوه الجايه لحركه السعر؟ طبعا كل الاكسبكتيشنز بتاعتي كانت هي ان السعر ينزل ياخد القيعان اللي موجوده هنا، لكن هل ده معناه ان انا ادخل من هنا شورت؟ اكيد لا، لازم من المنطقه اللي موجوده هنا، وانس ان السعر عمل تريجر للباي سايد ليكويديتي والبرايمري بالتحديد، من اول هنا انا ببتدي اعمل فوكس على الماركت، ببتدي استنى الكونفirmations اللي هيقدمها للماركت عشان اقدر اعمل انجيج للقيعان اللي موجوده هنا. وبالتالي خليني ادخل على السلايد اللي بعديها. زي ما انت شايف، ناتج ان السعر خد الباي سايد اللي موجود هنا، البرايمري باي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، السعر خلف لي جاب ايجابيه بالشكل اللي انت شايفه ده. هنا بقى عند النقطه دي انا ببتدي افكر التفكير النقدي باي ديفينيشن. انا عندي هنا جاب ايجابيه، خليني اوريها لك في السلايد اللي بعديها. الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، لو السعر هيتحرك في حركه ايجابيه لازم ما اشوفش السعر نهائي يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، واشوف السعر ياخد القمه اللي موجوده هنا. ده في حاله ان السعر هيتحرك في حركه ايجابيه. طيب هل ده التحيز بتاعي؟ لا، انا التحيز بتاعي المفروض ان هو كان واصل لك من فيديو التحليل الاسبوعي بتاع امبارح، وفي نفس التوقيت واصل لك من خلال المستويات اللي انا وضحتها لك، وهي مستوى السيل سايد اللي هيتحرك له السعر. يعني انا مستني اشوف الجاب دي تتحول لانفرجن فير فاليو جاب. ازاي الجاب دي تتحول لانفرجن؟ بكل بساطه ان انا اشوف السعر يغلق تحتيها. يبقى لو السعر ما تفاعلش مع الجاب اللي موجوده هنا، وخد القمه اللي موجوده هنا، واغلق بشكل سلبي تحت الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، اذا بكل بساطه السعر هيتحرك فين؟ السعر بكل بساطه هيتحرك للسيل سايد ليكويديتي، وهو القيعان الضعيفه اللي كانت موجوده عند المستوى 0.25 من النيو ويك اوبننج جاب. لذلك وانس ان السعر يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، انا عندي احتماليه لان السعر يتحرك للقاع او للسيل سايد اللي موجوده هنا تصل الى 90%. ايه اللي باقي؟ كل اللي باقي ان انا اعمل انجيج للماركت، ان انا اعمل مشاركه مع الماركت. امتى انا هعمل المشاركه دي؟ وانس ان السعر يغلق بالشمعه اللي موجوده هنا، زي ما انت شايف بالشكل اللي قدامك ده. وانس ان السعر اغلق عند الشمعه اللي موجوده هنا، حطيت الليميت اوردر بتاعي عند الانفرجن فير فاليو جاب، ومن بعدها قعدت اعمل مانج للتريد لحد ما السعر يوصل للسيل سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. طبعا اول بارشال او اول جزء من الارباح خدته عند المستوى 0.25. وانس ان السعر ارتد بالمنظر اللي انت شايفه ده، ونزل بالشمعه اللي موجوده هنا اللي انا بشير اليها دلوقتي، السعر ضرب لي سعر الافتتاح بتاعت الشمعه اللي باللون الازرق، دايركت تحركت الستوب لوس بتاعي من هنا لقمه الشمعه اللي موجوده هنا، قام السعر افتتح في الشمعه اللي موجوده هنا، صعد ضرب لي الستوب لوس، ونزل جاب السيل سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا. ولكن اتس اوكي، الخطا ده كان خطأي انا، لان انا حركت الستوب بشكل اجريسيف، ولكن سبب الخطا ده هي فكره الفولاتيليتي العاليه اللي موجوده في الماركت، زي ما انت شايف في الشمعه اللي موجوده هنا. ده بالظبط اللي كان ممكن يحصل لي لو انا ما حركتش الستوب لوس بتاعي من هنا للقمه اللي موجوده هنا. بسبب فارق السبريد كان السعر مش هيعمل تريجر للاوردر بتاعي ويضرب التيك بروفيت ويصعد للاعلى يضرب الستوب لوس، وبالتالي انا ما كنتش هستفاد اي حاجه من الرن اللي كانت موجوده من اول الاغلاق بتاع الشمعه اللي موجوده هنا للهاي بتاع الشمعه اللي موجود هنا. وهي دي الفكره، ان انا مش هسيب الريسك بتاعي مفتوح من هنا لهنا، لان انا متفاهم كويس ان الفولاتيليتي عاليه في الاسواق، وبالتالي ده شيء بالنسبه لي اكسبكتد او شيء متوقع، ان انا اشوف السعر يعمل حركه زي كده، ان هو ما يفعلش الاوردر ويصعد للاعلى يعمل تريجر للستوب لوس بتاعي، ومن بعدها السعر ينزل مره ثانيه ياخد السيل سايد ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه ده.
وبكده بقى انتهيت من محاضره النهارده، وهسيبكم دلوقتي مع الاكسكيوشن لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.